She said, hey ma, day job, I don't feel it. I need race car, top down to match my ceiling. I don't have none. الوغ هنا غادي نتكلموا على بوست دو سوداج الارك. بالنسبه للبوست دو سوداج الارك هو واحد لو بوست عباره عن ترانسفورماتور دينيرجي الكتريك. كومون سا؟ tout simplement عندي ان ترانسفورماتور. حنا لو برانسيب ديال الترانسفورماتور قلنا انه كيدير ليا لو شونجمون ديال لا هوت طونسيون اون باس طونسيون ولا دو باس طونسيون ا هوت طونسيون. الوغ نبداو اولا بلي زيليمون. لي زيليمون اللي عندي هاد السويتشر هذا ولا هاد الكورسور اللي كنخدم به اون فونكسيون ديال لاليمونطاسيون اللي عندي 230 عندي 400. 230 بالنسبه لاليمونطاسيون دوميستيك، 400 فولت بالنسبه لاليمونطاسيون اندستريال. الوغ ملي كناليمونتي انايا دونك جو شوازي 400 فولت ولا 230. هنا كون بوفي الكونستاتي عندي 3 فيل، دونك 3 فيل دو سيكتور اندستريال اللي 320 اي بلس، دونك غادي نخدم بال 400. هنا هاد الانديكاتور اللي كيبان لكم سي لانديكاتور ديال لومبيراج. لومبيراج كنخدمو به اون فونكسيون ديال لو ديامتر ديليكترود. اشنا هو الالكترود؟ الالكترود هي ديك لا باكيت اللي غنخدمو بها. الوغ كومون جو شوازي هاد لومبيراج؟ tout simplement d'accord كيبان لكم لان هاد لي شيفر كيتبدلوا اون فونكسيون ديال لو شوا اللي كندير. الوغ هنا عندي لانديكاتور ديال 230 فولت اللي كتخدم بها اشنا هو لومبيراج ايكيفالون، اي لا ميم شوز بالنسبه ل 400 فولت اشنا هو لومبيراج ايكيفالون ديالها. بوي عندي هنايا البلاصه ديالاش ديال لي كابل ولا لي بان سي فو فولي. عندي الكابل هنايا ديال لاماس داكور اللي كيكون هو هذا. Alors هنا l'alimentation مع لو بوست، وهنا تنديرو لا سيركيومون ديالها مع لا باس. اي بوي هنا سي vous voulez câble plus toujours la connexion ديالو مع لو بوست. هنا كناسيرتيو هذا مع لا باس ديالو اللي كتشد فيها بالدور ديالها الالكترود. شباب جيب لي ديك الالكترون اللي كاينه تما. الوغ عندي هاد لابوس ميتاليك نورمالمون فين ما كندير ان كو دو سوداج كنتسنى هاديك لابارتي اللي سديتها تخرج شويه باش ما تكونش عندي اوكسيداسيون. شكرا. باش ما تكونش عندي اوكسيداسيون اي تندير واحد لو كود ماركو اللي كندير واحد لو كود بروساج باش نفيني لابارتي اللي سديت. بالنسبه للالكترود هي لا باكيت كتسمى. هاد الباكيت نورمالمون كاين واحد الطابلو كاركتيريستيك اللي كيخليني نعرف لا باكيت الفرق ديالها اون فونكسيون ديامتر، وكل ما كان الديامتر يعني كبير كل ما كنعزل لومبيراج كبير. كما غيبان لكم في الدوكيمون اكوتي غيبان لكم الطابلو اللي فيه يعني لو ديامتر اون فونكسيون دومبيراج ولا العكس. الوغ بالنسبه لا سيكوريتي عندنا سي فو فولي هاد لو بلوزون هذا اللي اونتي ايتانسيل، دونك الا طلع لك لي زيتانسيل ولا شي حاجه dans un premier temps. Puis il y a des gants, malheureusement je ne dispose pas des gants qui sont de la même matière. Il y a des casques normalement, donc des casques ça monteur, mais qui sont de cache et deux morceaux de vitre, un clair transparent et l'autre fumé. Au moment de l'opération de soudage, donc les étincelles, mais il y a une infection ou une inflammation, une irritation oculaire. ندوزو دابا لا براتيك. كونسيرون لا براتيك غادي نديرو لا براتيك ديالنا. هذا ان اوتر بوست دو سوداج. قرب عندي الشد، زيد قرب عندي هنا. الوغ هذا كيما قلنا ديجا ريغلي، راه فيه حتى هو نورمالمون لي فالور ديالو لي زانديكاتور ديال ديامتر وديال لومبيراج. هنا بالنسبه ل 400 فولت وهنا بالنسبه ل 230 فولت. الوغ هنا حسنا اونتر 3.2 بالنسبه ل 230 فولت داكوغ بالنسبه للديامتر اي 115 بالنسبه للامبيراج اون فونكسيون دو لاليمونطاسيون اللي عندنا اللي هي 220 غير عاديه دوميستيك. الوغ هنا اول حاجه غادي نديرو الكورسور ديالنا ب 230 اسيو بعدا واش خدام نشوفو. الوغ نجربو تري بيان. الوغ لا بياس لي اسودي عندنا اكزومبل عندي هاد دو بياس. دونك اول حاجه كندير ان بوينت هكا
وهذا الماسك دو سيكوريتي. Alors là, on va تتبرد شويه. D'accord. Alors je vais faire maintenant pour faire vite la vidéo. نضربوا هذا اللي فيها زيت. Donc les grosses au marteau en même temps. Une fois bien sûr après la pièce. Que tout.